خاطر نخدم commercial في Peugeot، donc يبعثونا نعملوا des prospections بالشركات. اي. بلا في البحر وقت انا قاعد وكلمني عارفي، donc ما نجمش نجاوب انا puisque فما برشا حس نتاع l'animation نتاع. Ça va؟ امي تحت الدروج. خاطر امي ما تحبش الدروج. لا لا، c'est bon، c'est bon، لا لا، ما قلقني. سامحني، سامحني. نتصور هذم يفيقوا. تحكي بجدك امي؟ فلوسه اللي هي يطلب بها، لا أكثر لا أقل، يقعد ديما ولدي الصغير. شو تحب تعمل في حياتك انت؟ نحن من نهار لمهم وخرجهم في البوم. انت في بالك بروحك باش تولي شايب، باش تولي اصلع؟ باش نعرس عطوطو. انت تحكي بجدك؟ عندنا 3 سنين لهنا، 3 سنين في الكرهبة هذه ما خرجناش. ما عندكش حاجة لك أنت، حاجة تحبها أنت لروحك وحدك؟ نحبها الطفلة هذيك. ما عادش تقول لي شنو نعمل. نقول لك. فديت، راهي حياتي فدتني فيها راه. أول مرة نحس روحي ماما هكا معبرا في حياتي. نحب نقعد معك. باش تتهنى. متهني أنا توا.